أنا فرح. محمد يا رب يطلع بالسلامة إن شاء الله، إن شاء الله يطلع بالسلامة إن شاء الله، يخرج محمود إن شاء الله بالسلامة يا رب العالمين. صلى وسلم وبارك على سيدنا محمد. ما بدي أقلب بجو وده مولانا أقول لك أنا أجينا ميرو بسوي أبغى نروح نجينا وده ميرو مولانا يا ميرو مولانا बोर क्यों नहीं खोलना दे? वो ये अपनी मर्जी ना खोल Peter Falleira. Babaya da olur. Yavaş yavaş, şive şive, şive şive. Sürekli gitmeyin. Hazır. كم هاخذ كم هاخذ سبعة كم هاخذ ما في دوب خبر يا هاتي خبر شوية شوية أنا بانك هيك إني داير